تغير بزاف، تغيرت. ما بكري كانوا الاعراس فيهم un charme، فيهم كانوا يديروا كيما نقولوا surtout الاعراس العاصميه، قعدة الالي، قعدة هاد. دوكا ولاو يديروا كلش un événement واحد وغير على الشابط. غلا الشيء ولا واش تغير؟ نعم، هي المعيشة غلات شويه، ماشي كيما بكري. même كيما حنا نقولوا من كورونا لهنا زاد نقصت الحالة بزاف، زاد نقصت. même ولا قلت لك ولاو يديروا كثر تاع العشاوات، يجوا يتعشاو يروحوا بقى على خير. خلاص، même هذوك les après-midi وهذوك الاعراس اللي كيما كانوا الاخر نقصوا شويه، لا نقصوا بزاف. حتى يعني ربما في les plats، انا نشفى بكري العراس تاع العاصمة الشوربة طعام. طعام برك، الشوربة حنا كان هنا في Alger كانوا يا يديروا صفاري كيما نقولوا. شنو هذا؟ صفاري c'est شوربة متوم، بوراك، لحم الحلو. غير طعام. ولا يديروا طعام. حنا عندنا زعما شغل les Kabyles هما اللي يديروا زعما شوربة وطعام. هما اللي يديروا، mais في العاصمة يديروا طعام. حنا كنا اعراس تاعنا surtout اعراس تاع طفله يديروا كثر تاع طعام. لا، بدر الدين بوخلفه وخلعني، المخرج ديالنا راهو معنا شو. يا راهو يوجد باش يتزوج وما قالناش. راهو يوجد، انا نقول لكم. يا راهو يوجد العرس تاع واحد من العائلة. لا لا، بدر الدين بوخلفه من العائلة الكبيرة تاعو من العاصمه، يعني ولد العاصمة vraiment. تسمى عادات وتقاليد يعرفهم مليح. تحية كبيرة ليك، وان شاء الله على العرس تاعك في juillet نحضروا له كامل. قال oui juillet، ديروا la pression. ايه نادم. قلت لك هذه هي الاطباق اللي كنا نخدموهم، هذا واش كان هنا في العاصمه. هي يديروا صفاري كما نقولوا حنايا، شوربة متوم، بوراك والاخر، ولا يديروا طعام باللحم. هذه هي surtout عرس طفله، كانوا يديروا عشاء طفله غير طعام باللحم وحده. قلت لك منطقة القبائل هما اللي كنديروا حنا شوربة زعما شلايد والاخر، c'est les Kabyles هما اللي يديروا شوربة وطعام. صح. حنا في العاصمة كان غير طعام باللحم. غير طعام. ولا صفار وصباح. مرقته بيضة ولا تكون؟ مرقه بيضة. بيضة. بيضة ماشي بيضه. مرقه بيضة. بيضة. والتبيسي. بيضة. صافي بدينا نجبدوا فيها. نعم، حنا لهنا يديروا مرقه بيضة كما نقولوا حنايا، و même توم بياض، شوربة vermicelle، ما يديروا شوربة فريك. صح. ولا شوربة مقطفه هي اللي كانوا يديروها لهنا في العاصمه. oui. دوكا تبدل، دوكا ولا كل حاجة تبدلت. même توم دوكا في العراس يقول لك كرهناه. صح. كي يجوا لي هكا الاخر ما درناش متوم، انا ناكلوه بزاف، ما درناش هذه. même طعام c'est rarement اللي رانا ناكلو طعام كاع. كاين اللي ولاو يبدلوا الطعام بالسفه، كاين ولاو. نعم، دوكا راه في بلاصة اللحم الحلو ولاو يديروا السفه. اه، في بلاصة الحلو. نعم، في بلاصة اللحم الحلو اللي ولاو يديروا، على الناس تبع الميزانية يقول لك السفه c'est moins cher على اللحم الحلو. اه bon. صح. دوك على السفه. ça dépend واش دير له. المكسرات. ça dépend واش دير له. ça dépend واش دير له. نعم، علاش يقول لك كل واحد يكون يخموا على الميزانية تاعهم، واش لا واش يخموا على oui. نعم.